السلام عليكم، معكم مدرسة مزازة، ورانا اليوم في قاعة الحلويات التقليدية، وراهي معكم en direct le chef بزازة اللي هي راهي تقري الحلويات التقليدية. حنا اليوم نقرو فيهم المتربصين، ال groupe تاع الخميس الصباح، رانا نقرو فيهم زوج دروس. عندنا اليوم المقروط اللوز العاصمي وعندنا تشارك مسكر. donc حنا نبداو في التشارك مسكر، راكم تكونوا معايا بناتي. خير، عندنا في التشارك مسكر عندنا العجينة السحريه. شاف فيها العجينة السحريه؟ هيا بدي خلطي معايا فاطمة. السمن. عندنا الكيله تاع السمن دايبه، الكيله تاع السمن دايبه هاكا فاطمة. الله. وزيدوا كيله تاع الماغارين دايبه. هذه سموها كيسموها العجينة السحريه. وزيدوا الكيله تاع الزيت، وزيدوا الكيله toujours تاع المزهر، بلا ما نساو la vanille، le sucre glace. هنا غادي جيبي du sucre glace فاطمة. هنا غادي la cuillère نصغروها، علاه؟ parce que الكيله راهي صغيرة، puisque الكيله راهي صغيرة donc ما نديروش، ما نكثروش السكر. علاه؟ parce que الكيله الاولى راهي صغيرة والزوجة هذا تشارك والسكر، نحوسو نقصو السكر. la vanille، sucre glace، نقصت une petite cuillère لا خاطرش هذا التشارك مسكر. تبعوا معايا، est-ce que درنا كاع المقادير؟ شوفي شو la fiche تاعك، شوية ملح، رشه ملح. هنايا المتربصين راهم يقولوا لي مدام رشه ملح. علاه نديروا الملح؟ باش هاي للذوق، باش ما تجيناش العجينة صامته. ونزيدوا la cuillère à soupe تاع البيض بزاف. انتوما في la fiche راهو كاتبين حبه بيض، حنا نديرو حبه بيض، شوفوا فيها كبيرة، راح نديرو الحبة بيض، حبه بيض في la fiche كي نكيلو بهاد الكيله كبيرة. انا اليوم درت الكيله صغيرة، donc في هاد الكيله كلشي يختلف. هذيك la petite cuillère à café، هذيك الصغيرة تاع السكر، تولي cuillère à soupe. ونزيدو البيض، تولي حبه بيض في هاد الكيله. بصح اليوم درنا كيله صغيرة، معناها المقادير كاع يخصو، وين ما الكيله تكبر المقادير يختلفوا على حسب الكيله. donc بنتي تروح تحكها بالكف تاع اليد حتى تتقال. تتفكري هذيك الغريبي المونتيكا تاع بكري كانوا يديروها الوالدين. كي تتقل كاع le mélange، نروحو نزيدو الفرينة. تبعي معايا، نزيدو الفرينة تدريجيا الفرينة، بصح بلا ما نعجنوها. هذيك يسموها العجينة سحريه. اللي قرفه ماشي هنا بنتي، في العقدة. ça y est، صحيها في الكراس تاعك، راكم كاع تكتبوا معايا. هاي ها donc راهي تحك تحك تحك، راهي تحك بهذا الكف، تحك كيما كانوا بكري يديروا لنا الوالدين البغرير، كيما كانوا يديروا لنا المونتيكا، la même chose. كي يتقل le mélange، هذا الخليط، نبدا نزيد la farine تدريجيا. ما دام شحال نزيدو فرينه، ما نجيبوش نديرو شحال الميزان تاعها. كاينه الفرينة اللي تشرب وكاينه الفرينة اللي ما تشربش، donc ما نجموش نديرو الميزان تاعها. تولي لنا عجينه طرية تشبه الصابلي، بصح ماشي pâte à sablé. غادي نقول لك، شوفي كي تحك مليح، ايوا تحك تحك. حنا le mélange هنا كي تقل نبدا نزيد la farine تدريجيا، الفرينة تدريجيا. شوفي ها راهي تخلط. هذه راهي اليوم كيما نقولوا النوبة تاعها، والاخرين كاع يكتبوا، بصح كل واحد يصنع حبته كيما ساعدنا. نزيدو الفرينة، ردوها عجينه. كي ردوها عجينه ما تكونش تلصق في يدنا وتكون طرية. هذه العجينة طرية لازم لها تروبوزا ومو ليلة. قال انا ما عنديش الوقت باش نخليها تريح ليلة. خليها الصباح رونيها، وكي تفطري بداي خدمي الشراك تاعك. لازم تريحوا ساعتين 3 سوايع، وماذا بينا كاع الليله. اللي ما عندهاش الوقت مقلقه، des fois الناس يكونوا مقلقين باش يوجدوا هذيك الوصفة تاعهم. الكاطو راني مقلق فيه باش يوجد لي. ديريها الصباح العجينة تاعك، وكي تفطري خدمي الشراك تاعك. راهي تخلط تخلط تخلط. شوفي تملي كاع منا. فاطمة بنتي هذه راهي تقرا عنا مساعده. انا دايت لهم كل خطره والنوبه تنوض وحده. علاه؟ باش يتعلموا. باش تعلموا ترونوا، تعلموا توزنوا هكا ياك. ولوخي شي يديروا؟ يصنعوا كاع حبه تاعهم. هذه هي. حنا كيما هكا نعلموا البنات في المدرسة بالزازه. هذه هي، ومازال بزازه toujours هي تقري في الحلويات التقليديه، مازال toujours. انا نقرا. لميها كاع بنتي وزيدي لميها. ايوا ساجه، لمي كاع الفرينة وتردها عجينه تشبه الصابلي، بصح ماشي صابلي، تشبه لها. وبنتي ما نعجنوهاش، لا، ما خاصهاش تولي الاستيك، نلموها برك. خاطر غادي كي تعجنيها شا يصرى؟ شتو هذيك la farine، الفرينة تخرج لنا le gluten، وهذاك هو يعطينا لاستيك في العجينه. دوك ما خاصهاش نعجن. شا هي اللي تنحك؟ العقده، العقدة هي اللي تنحك. ça y est، ها دوك حنايا غادي تلمها كاع القصعه هاكا. بنتي شوفي كيتلم، très bien، راهي تلم قصعتها. ما تخليش شوية عجين في القصعه، اللي كاع العجين ما يكونش في القصعه. هذه هي، تخلطها bien هكا، تخلط تلمها كاع بصح بلا ما نعجنوها. ها جيب لي un sachet de congélation فاطمه. لميها كاع بنتي هاك، تعلمي تلوني غاية، تعلمي بنتي فاطمة تعلم هنايا. وحنا كل وحده عندها نوبتها، كل وحده تلون هكا، والاخرين يصنعوا معانا. حنا عندنا pratiquement 100% pratique. راكو تعلموا، يا درتو مشكله، عاودتو مشكله، نجحتوا كاع فيها. انا اللي خلعتني اليوم مادموزيل هند، انسه هند، واش قالت لي؟ قالت لي خطرتي الاولى درت مشكله، دارتها ما شاء الله فاطمه. خطرتي الاولى كاع درت كاطو. ياك؟ حياتي درت كاطو. ياك هند؟ قالت لي خطرتي الاولى دارت لي واحدة مشكله، حتى انا خلعتني، tellement خلعتني، سلمت عليها منا ومنا. دارت لي هند واحدة مشكلة ما شاء الله، عاودتها في الدار، عاودتها نجحت فيها 100%. معناها الشعب راه يفهم الدروس تاعو يفهم. شوفوا دروك ça y est، ها ما خلوش كاع في القصعه. وشوفوا علاش تحصلت. طرية طريه. عالم un sachet de congélation propre، ونخلو البنات كاع يقلبوها. هيا قلبوها، هيا قلبوها كاع، ال groupe يقلبها. ها دوك شنو نروحو نديرو؟ طريقة التحضير العقدة، كوني معايا. طريقة التحضير العقدة، اي هيا كنتو معايا بناتي. عندنا هنا تاع مقوط اللوز، صبري شوف، عندنا ال sirop تاع مقوط اللوز، ولا تشوفي كيفاش دير المزهر. نروحو دوك نديرو العقدة. عندنا فاطمه. دوك انايا باش نعاون الناس في هذه العقده، تعرفوني بلي نخدم باللوز، بصح دوك اللوز غلا. puisque اللوز غلا غادي نديرو دوك شوية نخلطو ال noix de coco. هذا ال noix de coco اللي غادي نخلطه غادي يعاوننا في جيبنا ويعاوننا في الضرابه. ال noix de coco في العقدات شباب، يجي شباب. علاه؟ يطرينا يطري. دوك شنو غادي يديروا؟ 2 كيلات لوز في كيله تاع ال noix de coco، شحال تامي؟ 22. واللوز شحال نديرو اللوز؟ très bien، اللوز نديرو 18، 2 كيلات والكيله تاع ال noix de coco طامي 22. حنا الطامي هو الغربال، لازم نديرو calibrage تاع اللوز باش العقدة تجي شابه. ايا روحي شوف فاطمه، بدي لي اللوز فاطمه. ايا كيلي لي بنتي، كيلي لي 2 كيلات. toujours نعاودو كيلي في هذه الكيله. واه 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 واه، روحي جيبي الخبشه اللي هذه، جيبيها. ça y est، دوك شنديرو؟ نعاودو 2 كيلات لوز طامي 18 والكيله تاع ال noix de coco. شنو نديرو هنايا؟ راه نعاونو في روحنا في la farce تاع التشارك. بصح اللي تجبد 3 كيلات لوز ديرها. كاين اللي عندها الوفيق يقد يشري. ويدير 3 كيلات لوز. هنا رانا نديرو باش نعاونوا روحنا، باش الناس تعاون روحها، parce que على حسب ما قالوا لي اللوز زاد شوية في السعر تاعو زاد. قال مدام انا بغا دوك انا commande وجاتني كاوكاو. كي نديرو بناتي الكاوكاو، 2 كيلات كاوكاو حمصية طحنيه طامي 18، وديري كيلة تاع noix de coco. لازم نديرو noix de coco، علاه؟ parce que نعرفو حنايا الكاوكاو هو اصلا يحتوي على كمية تاع الزيوت كبيره، ربي خلقها كيما هكا. دوك معنا كي نديرو هذيك الكيله تاع noix de coco واش راح دير؟ راح تشربي كاع الزيوت. معنى العقدة تاع الكاوكاو تجيني شوية طريه، بصح كون ديري كاوكاو وحده راح تجي la farce مشدودة شويه، قاصحه. حنا ماذا بينا وين ما نستعملوا الكاوكاو نعاونوا روحنا بال noix de coco، لاخاطش هذا ال noix de coco غادي يشرب لنا كاع الزيوت تاع الكاوكاو. دوك هذا بالنسبة اللي يخدموا الكاوكاو. دوك تخدمي اللوز، ديري 2 كيلات لوز وكيله noix de coco. تخدمي الكاوكاو، ديري 2 كيلات كاوكاو في كيله noix de coco. شكون اللي ما فهمش؟ انا ماذا بيا تكتبوا هذه الطريقة باش غدوه منا قدام كي تجيك commande تعرفي كي تخدمي مع ال commande. لا كان لوز ما شاء الله، parce que حنا الكاطو تاع اللوز يجي شباب، ولا كانوا الناس كومونداو كاوكاو ديريها كاوكاو، بصح بالشرط 2 كيلات كاوكاو وكيله noix de coco. ايا بدا كيلي، نبداو بسم الله. كيلي لي فاطمة بنتي، هذه راهي تروح، هيا روحي كيلي. حنا هذه ديري هذه 2 كيلات لوز، هذا نديرو 2 كيلات لوز ونروحو نديرو كيله تاع noix de coco ونديرو remixer robot. دوك 2 كيلات لوز طامي 18. شوفي حنا اللوز، هذا اللوز انا ما عندي بيض. علاه بناتي؟ parce que هذا شي quantité شوي بزاف، دوك ما نقدش نشفى في كوشة وكاع، فهمتي؟ حنا des fois نشفو هكا في الهواء يخرج لي بيض، بصح انتوما من الاحسن كي تسلقي اللوز حمصية في ال four يخرج لك بنين. اش هذاك اللوز الاحمر ويدكم كي تفسخوه ونشفيه في الكوشة، وش كي تنشفيه في الكوشة يولي rose، خليه يبرد وطحنيه. شحال قلنا نطحنوه؟ طامين خير وسايدتي 2 كيلات هنا. مدام اميره ميرا ميرزا قالت لك الله يعطيك الصحة شاف راكي تتعبي معانا. والله يا صح ما كاش مهم، تعبكم راحة، تعبكم راحة. قالت لك ما بناتي تعبكم راحة، هدو الفايدة البزازه مادام يتخرج، parce que يجي نهار اللي بزازه تخرج retraite، هدي الفايدة من عند يدي. دوك هنايا 2 كيلات لوز في كيلة تاع noix de coco، شنو نزيدو لها؟ لقيتو la fiche، روحو نديروها السكر دروك. très bien، هذوك ايا moins un doigt. دوك السكر غادي كي نعبره بنتي راح نديره moins un doigt. شوفي هاد الغرفيه، شوفي نوريها لك، déjà مصنوعة moins un doigt مصنوعة. شوفي لكن يكتب هادي le moins un doigt راه مصنوع. مادام علاه ما تكثرش السكر؟ الاولى تحافظي على صحتك، le pancréas تاعك ما يعياش. هو الزوجة كي تكثري السكر العقدة تجينا يابسة. وكنتو ماذا بك تكتبوا هاد المعلومات، ديري كيلو moins un doigt. ايا واش نروحو نديرو من بعد؟ نعاودو نطحنوها، هي بالفرنسيه نقولوا remixer. وهذه المرحلة واه شوفي نقصوا شوية، شوفي شحال نقصت، راهي ماشي معمره، راهي moins un doigt، راهي ناقصه. حافظي على صحتك وما تعمريهاش، خاطر غادي يكون عمروها يجي بزاف السكر فيها وراح العقدة تجينا شوية يابسة. حرزي دوك فاطمة شادي تخلط لي كاع هذا ونروحو نديروها remixer. مدام ام واحدة يتبع فيك قالت لك صباح النور مدام. صباح الخير مدام، نعرفوا هذه ام النور دخلت معنا. تبعنا. بصح يعطيها الصحة. كل خطره تبع. معنا في ال live. دي معايا الوصفة هذه اسمها ام وحيد. ام وحيد تدي معنا الوصفة هذه. دوك هنايا les ingrédients درنا، نعاودو واش درنا، قولي لي شنو درنا. مع كيلو. كيلة. كيلة noix de coco. ايوا. كيلة. السكر moins 1. Est-ce que كلشي كتبتوه؟ Très bien. قالت لك ام محمد. لا، تجينا شاد، دوك نوريك. ام محمد قالت لك دوك نوريك. دوك نديرو هنايا la vanille ونديرو رشه تاع قرفه. هيا بدا ديري remix. هو هذا الروبو ونروحو نديرو remix. هو هذا الروبو، ها نوريك ديري remix. ام وحيده هي معانا، ديري وصفه معايا، دي وصفه. محمد. ام محمد، نديرو remix. علاش نديرو remixer؟ باش العقدة تخرج لنا معسله. واش معنى remixer بالفرنسيه؟ الميكسي الاول طحنا، الاولى طحنا اللوز، ودوك نعاودو نطحنو اللوز مع السكر باش يجينا العقدة معسله، باش يجي عقده كي تاع العاصميه، تجي داخل معسله وتجي شابه. دوك هذا ال remixer راهي تلعب دور كبير في الحلويات. عقلي عليها في الكراس وسطري تحتها، سطري تحتها، معنا مرحلة مهمة جدا. هيا طحني، وما ننساوش رشه تاع قرفه و la vanille. فاطمه، واحد يدير رشه تاع قرفه و la vanille. هذا هما ديما حنا نعرفوا باللي عندنا زوج عقدات: العقدة اللي تتلم بالمازهر فيها قرفه، والعقده اللي فيها le zeste de citron تتلم بالبيض. عقلي عليها وكتبيها قاعدة في الكراس تاعك. هي كتب وبلا ما تنساو، الكراس هو اللي يهشم، هو اللي يهشم. هيا ديري هنا علام. هيا غير فاطمة بنتي، غير بالعقل هاكا بنتي. شوفي هنايا كي ولا غليظ، كان غليظ، وشوفي هنايا فاطمة كي طحناتو كي ولا رقيق، ماهوش كيف كيف. هنا شوية كي الطعام وهنا رقيق. درنا remixer et en même temps هذاك السكر اندمج، خلط غاية غايه. هذه الحالة تعطينا حاله معسله في العقدات. شكون اللي ما فهمش؟ Est-ce que كتبتوها في الكراريس؟ شكون اللي ما فهمش؟ انا على حسب مشكله، انا هاي السيمانة اللي فاتت وجبتوها لي مشكلة تاع السيمانة اللي فاتت اللي قريناها، ما شاء الله الشعب فهم. ما كاش وحده زاد قالت لي بلي مدام درت وصفه خسرتها، مازال ما سمعتش. كاع الدفعة اللي قراو عندي، اجيال واجيال، ما سمعتهمش قالوا لي مدام درنا وصفه وما نجحتناش، لاخاطر راه الشرح باش الله. هاي ماشي واش نديرو؟ درتي قرفه ودرتي la vanille. شوفي شحال نديرو قرفه. Très bien، وغير رشه. شوفي شحال نديرو قرفه، غير رشه، بالك تكثري. ها ça y est، بزاف ما تزيديش، لاخاطش تكحل العقده، تتهلك على الطريقة التقليدية بزاف. دوك الناس في الجزائر واش يدوها القرفه، بصح انا نحترم الوصفات التقليديه. حنا بكري كانوا الوالدين يديروا هاد الرشه تاع قرفه parce que ضرورية بزاف هاد الوصفه. واش يزيدوا؟ La vanille. La vanille غير دير، ما تخافيش من هادي، شابه la vanille، ندير ما نخافوش منها. دوك شاد دير فاطمة هنايا المساعدة اللي تعاون، تخلط وتبدا فاطمة رشيده في المصح. ارواحي تشوفي. الزبده. ماذا بينا نديرو شوية دهان، حسن جدا. هذه متربصه قالت مدام نديرو الدهان، نعرفوا الدهان يطري ويجي شابه. شوية دهان كيما الساعة يعني une noisette، حنا نقولوا français une noisette، غير شوية دهان هكا، شوية دهان وديريها. هاي واه راح. Une petite noisette، غير شوية شويه. هذه المغرف تاع لاتاي، هذه ندير بها تاع لاتاي كاع الصغير. ها يعطيك الصحة فاطمه. فاطمه، حنا هذه المساعدة ما شاء الله عليها، وانتم قلت لكم كاع ما شاء الله عليكم، خاصكم غير معرفة برك. كي تولي تدخلي في هذا ال domaine توصلي بعيد بعيد، parce que تولي تقراي على هذا ال domaine هذا، parce que هذا ال domaine قرايه بدات الحلويات. Ça y est، شوفي كيتخلط هنا، مساعدة راهي تخلط هنا في المزهر وردها عقده. حنا ماذا بينا هذه العقدة والعجينه اللي درناها يريحوا ومو ساعتين ولا يريحوا باش يعاونونا. طيب، وخلوا العقدة تقعد تبات normal ولا لا؟ من الاحسن، بصح des fois الانسان يكون مقلق، راهم جايين ضياف. زيدي زيدي حتى تولي عقده، تولي عقده. ولي تشوفي هذيك راهي مريحه la pâte والعقده. شوفي كي يتخلط، شوفي كي يتخلط. هي خلط ساعة ساعه، رشو المصحف. ماشي غير ديري عقده. ها. تردها عقده. الله الله، العقدة باللوز و noix de coco. ها. ريحه راهي منا الريحة تاع اللوز، الله الله، تفحفح، راهي تفحفح. احنا هادو اللي كانوا عندنا بيتين. شوفي العقدة كاي شابه، العقدة راهي ما شاء الله، و la pâte شوفي كاي شابه. هادو اللي كانوا بيتين. دوك شنو نقولوا متربص، نرفدوا كاع الكراريس وبداو يوزنوا لنا الميزان باش نديروا تشارك مسكر. اي حنعرفوا بزاف الناس يبغوا تشارك مسكر. اي هذه دوك ما نطيقوش نخدموا بها. علاه؟ راهي شوفي ماهي شاربه، راهي تفتت. دوك شنو نديروا فاطمة؟ مريم خديجة قالت لك الله يبارك ماما. ما كانش مشكلة مريومه بنتي، ما كانش مشكلة مريم بنتي. هيا ها دوك شنو نديرو؟ نروحو نديروها فاطمة في ال sachet تاع congélation ونخلوها تريح هما ساعتين، وخلوها تريح هما ساعتين. يعطيك الصحة مدام. شوفي هذه راهي شاربه، شوفي هذه راهي شاربه وهذه راهي تفتت، خاصها تشرب. شوفي هيا هاكي فاطمة. قال مدام وين نديروها؟ est-ce que frigidaire est-ce que برا؟ فيها برا بس ما فيها ni بيض ni والو. هاكي تشوفي. اي دوك حنا عندنا شوية، تبعي معايا مليح. La pâte magique هذه عجينه سحريه. نروحو نوزنو 40 غرام، 40 غرام، والعقده 20 غرام، سما نصها. نروحو نديرو des petites boulettes. وزني هنايا عندنا شحال نقولوا؟ عاودوا شو قولوا لي شحال؟ 40 غرام. وهنا شحال؟ فهمتوا غاية. كنتو فكرة شوفوا كنت مدام قالت لك ام عبد الجليل امنيتي ندير عندك formation، والله مراة تاع وقتها شاف بن زازا، ربي يعطيك الصحة وطولت العمر. والله قولي لها راهي formation غير 400. هذه بناتي 400 تاع في الشهر، هذه pratiquement 10 سنين قريبه 400. السلعة زادت ولا لا بناتي؟ وما زال بزازات قريبه 400. راني معاونة الشعب تاع مستغالين، كون غلوا عليهم ما يجوش يقراو. روحي مرحبا بك اختي. رواي عندنا غير 400 اختي، غير 400. 400 ماشي دراهم، ماهيش دايرة مليون ولا، غير 400 في الشهر. والسلعه من المدرسة. كل شيء من عند مدام وتدي تاعك معاك. هاي قالت لك متربصه هنا كلشي مع المدام وتدي حبتك وكاع، ياك؟ واه سيدي. ها قلت لك، ها ولا قلت لكم جمعية خيرية، روحي عندي قراي 400 في الشهر. قالت لك ام محمد الله يطول في عمرك ونجيب بنتي عندك تعلميها. مرحبا بها وقولها ردها لك امراة ونص. شيرات وزنوا. شا قالت المتربصه هذه؟ قالت عندي هذه راكي في pâtisserie ياك مدام؟ روحي احكي لي. عندكم ميزان؟ روحي احكي لي. قيتي غير احكي لي. احكي لي. انا راني deuxième niveau gâteau traditionnel. فوتت مع المدام 3 mois تاع niveau 1، ما شاء الله تعلمنا عليها بزاف صوالح. تعطينا صوالح la recette كي تعطيها لك من قلبها وتعطيك كاع les astuces اللي تحتاجوهم، حتى حاجة ما تخبيها علينا. En plus de ça الا ما فهمتيش، لا بغاتي ما هضرتيش معاها، هي تقول لك فهمي، قولي لي لا خصك باه نفهمك، نعاود نشرح لك الا ما فهمتيش هذيك الحاجة. ما شاء الله، زعما انا نقول حاجة اللي يقولها ربي يعطيها صحتها. وماذا بيا تكملوا في ال niveau 2، خاطر في ال niveau 2 عندكم ال gâteau fruits 3D، كاين بزاف صوالح شابين نديروهم، des gâteaux traditionnels فاني شابين. Le niveau 2. في ال niveau 2. والسعر تاع la formation معقول. واه le prix ben prix symbolique. انا pour moi c'est 4002 دينار niveau 1، niveau 2. 400 ماهيش دراهم، ماهيش دراهم. عمل لك هذيك زعما حنايا شتي فيها حاجة. هي عندي بنتي نعلم بنتي، هي عندي نعلمك. والله يا 400 ماشي دراهم، ماشي دراهم 400. درتها 400 زعما كان un prix symbolique باش كامل الناس. حنا نعرفوا كاين ناس ما عندهمش باش يتعلموا، بزاف المغبونين. وهي عندي بزازه وهي هنا باش تعلمك. Très bien. Ça y est دوك شنو نديرو مساعدة l'hygiène. ها وحده شحال تقري في السيمانة نجي نقرا؟ وخطره في السيمانة نص نهار، خطره في السيمانة نص نهار قبل ماهيش كلهم قراي. شحال كنت تقرا؟ هذه خطره في السيمانة نص نهار، ماهيش دايتكم بزاف من الوقت. راهم بزاف عندي جمعيات، راهم بزاف يخدموا عندنا بزاف تاني les avocats، les architectes. قالت لك ساعدتنا علامة. زوج تاع les recettes. وعندنا في الحصة عندنا زوج تاع les recettes niveau 1 و niveau 2 3 recettes. Le niveau 1 c'est basique، فيها نقولوا حنا كعيك عاد فيها. المقروط، فيها مقروط اللوز، الليمه فيها. بصح niveau 2، les fruits cadets، les fruits classiques، الجزيريات، الحلويات الملكي التونسيه، الحلويات التونسيه. هذا niveau 2. حنا عاد بديتو من niveau 1. déjà اليوم حصة زوجه يا بناتي. كي جاتكم قرايه على البزازه؟ الحمد لله قاعد تفهموا، الحمد لله يا رب، الحمد لله. دوك شنو نديرو بنتي؟ l'hygiène. دوك l'hygiène، نمسحو كل شيء ونبدو صباحنا نخدموا على العقل، بالعقل، ونخدموا بالنقاوه. وانتي تاني عند ماما في الدار تاني مسحي صوالحك راكو عارفين l'hygiène، c'est très important l'hygiène. هاي هاكو توزنوني بناتي، غادي توزنوني وعاودوا كتبيها: la pâte 20، la pâte 40 و la farce 20. نعاودوا: العجينة 40 والعقده 20. دوك واش نديرو؟ امسحي منا، دوك نمسحو. هيا صايي، ايوا دوك واش نديرو؟ نروحو دوك نفاصونو التشارك. نعاودو ونعاود: العجينة 40 والعقده. est-ce que كتبتيها في الكراس ولا لا؟ هيا صايي، وزنوا لي دوك، وزنوا لي شي بالميزان. شكون اللي قالت لي ساعة ما نعرفش نوزن عمري؟ انت قلتي ما نعرفش نوزن. خاطر تشوفي معاه، قلت توزن لك العجينه. كاين بزاف ما يعرفوش الميزان. مدام. ما كاين مشكل، انا هنا باش نعلموكم. مدام حسنة قالت لك bonjour، je suis intéressée، je peux voir ton contact et l'adresse؟ merci. قولها شوفي، عيطي لي في le numéro téléphone، le 07 95 86 46 08. حنا المدرسة هي موجودة في ولاية مستغانم، رانا في les arcades، رانا en face مكتبه تاع سيزار. انت كي تجي بجيت les arcades حوسي على مكتبه تاع سيزار. راني المدرسة راهي في ال bloc، le bloc en face سيزار. معنا الحوان تاع بنيطو تحتنا، هم تحتنا. ça y est، ايا نبداو. مدام قالت لك دي لوفلي، قالت لك الله يبارك، حنا وفهمنا منك، ما شاء الله. ما كاش عليك. مشكل، راني هنا نعطيك des recettes gratuites. تبعي مع بزازه ساعة ساعه، نودو ماذا بيهم باش نعطيو des recettes gratuites هكاك مجاني، نعطيهم des recettes من ال live ويتعلموا. وبال live يتعلموا، علاش لا؟ علاش لا؟ بال live يتعلموا، voilà. وجدي كاع. نجيبو plat ولا باش؟ إيه، باش نديرو الحرابش. تيك توك ثاني خير، تيك توك خير. Regardez-moi, في تيك توك، تيك توك. رانا درنا، عاود وليت لكم، كنت غسلت يديا. حنا درنا الوصفة تاع مسيحات السيمانة اللي فاتت، شفتوها في ال live. دوك حنا لا يطلع غاية ال live ولا يطلع غاية غايه، واش نديرو؟ نعطيكم ال recette تاع المسيبحات gratuite في ال live، بصح بالشرط اللي قالها ال live يطلع. نعطيكم ان شاء الله recette gratuite تاع المسيبحات بطريقة مستغانميه. خرجنا ما شاء الله مسيبحه السيمانة اللي فاتت، شفتو؟ نعطوها ان شاء الله، نشوفوا ال commentaires شنو يقولوا لنا، est-ce que نعطوهم des recettes gratuites، surtout بالسيبحات. بالسيبحات معروفين في بيت مستغانم. oui. في بيت مستغانم. هاي نديروها ان شاء الله مجانية la recette، غير يطلع لنا ال live برك. مدام حتى تقول لك خطره في السمانه نص نهار، قلت لك شحال باش ندو ديبلوم؟ كاينه تاع 3 اشهر وكاينه تاع 6 اشهر هكا ديبلوم. يا بناتي، انتوا واش غيديروا، 3 اشهر ولا 6 اشهر؟ 6 اشهر. علاه ديروا 6 اشهر؟ علاه فاطمه؟ parce que فهمنا غادي نكملوا. عجباتك؟ وعجبتنا بزاف زعما، ما شاء الله ربي. ماشي 3 اشهر ديري. لا. حنا كاينه ديبلوم تاع 3 mois، كي تكملي 3 اشهر تدي ديبلوم تاعك. حنا غير في هادو deux. بصح حتى الشعب عجباتو القرايه، قال لك لا، نديرو 6 mois. Parce que 6 اشهر الزوجة راه فيها بزاف صواح شابين، كيما les fricadelles، فيها بزاف صواح شابين. على داك groupe كامل غادي يكمل معايا 6 mois كامل ان شاء الله يا ربي. شو الشباب فرحان مادام كملوا معاك. قلت لك الله يبارك، حنا وفهمنا منك، ما شاء الله عليك. ما كانش مشكله، كاع فاتوا عليا اجيال واجيال في ولاية مستغانم، فاتوا علينا اجيال واجيال مع الشاب بزازه، مازال toujours تقري الكاطو، مازال بزازه تقري الكاطو. ال groupe تاع الاربعاء عشية دايرين مسابحات. ال groupe تاع السبحات لا، انتوما niveau 1، niveau 1. درنا ثلاثه. حنا شنو نقول لكم؟ لا يطلع فاطمة غاية لا يطلع غاية. قلت لك واه ماذا بينا. نعطوهم سبحات gratuites، مجاني، تعطيها. نقدر ندخل دروك. وقولها مرحبا بك، قولها روحي المدرسه. مرحبا بكم، روحوا. روحوا المدرسه، روحوا المدرسه. قلت لك الله يعطيك الصحة شيف. راني هنا معاك. آلاء الرحمن. اليوم. مدام تاع نهار. آلاء الرحمن. مدام تاع هذه آلاء هي اللي دير la décoration تاع الورد، مش عارفه اللي هي دير décoration تاع الورد. قلت لك الله يعطيك الصحة شيف. آلاء. مدام هذه اميره، هي تاع اللي قراو البارح عشية، groupe الشباب اللي كان. قلت لك واه niveau. ما شاء الله، niveau 1. شكرتكم مدام، شكرتكم، تبغيكم. بزاف. مدام. ال groupe هذاك نبغيه بزاف، même هذا ال groupe تاعو كاين des groupes ما شاء الله، des groupes ما شاء الله. البنات لا كي تبعي مع بزازه، خاصتك قرايه في الشهر 400 400، روحي عند بزازه ونعطيك formation. المدرسة نعاود راهي في ولاية مستغانم، رانا في les arcades. كي توصلي les arcades حوسي على مكتبه تاع سيزار، سقسي انا حتى ال supérette تاع سنوسي. كي توصلي على سنوسي، supérette تاع سنوسي، قال وين راهي المدرسة تاع بزازه؟ حنا رانا دايرين ال plaque في les balcons، مدرسه مور la poste. مثلا نديروها في la page. ورانا السلعة من المدرسة ما تجي معك والو. شنو جبت معكم بنات؟ والو. الكراس والسيف، الطابليه. شوفي الطابليه، تيناهم الطابليات les chartes، la tenue مع البزازه. ديري لي عليك والباقي عليا، روحي عندي نعلمك. ديري لي عليك خاش بناتي، surtout البنات، même خواتاتي. هذه حرفه، حرفه تديها معاك في اليد، هذه حرفه وتديها معاك في اليد. وحده قالت لك ديبلوم تاع 3 شهور نقدر نفتح به حانوت. ما كانش كاع اشكال تفتح به. قالت لك ما كاش اشكال. كلشي ساهل، كلشي ساهل عن مدام. كلشي ساهل. أم عبد الجليل. Parce que نعرفوا مدرسه تاع بزازه راهي agréée، معتمدة من الدوله، سما الدبلوم تاعها c'est un diplôme d'État. راه عندي l'agrément بنتي وانا معلقين l'agrément معلق. مدام تاع البارح قالت لك الشيرات تشرو من عندها اللوز المر، انا شريت من عندها البارح. واه، شا قلنا على اللوز المر بناتي؟ شا قلنا؟ نعاودو نقولوا لهم اللوز المر. هاو شوفوا بناتي، هذا نوري لك يا متبعوا معايا، هذا لوز مر. حنا des fois يقولوا لي في les commandes: madame واش ديري في اللوز؟ Parce que اللوز جاي واقف عندك، البنه تاعو واقفه، بنين شباب بزاف بنين، il a plus de goût، c'est un goût relevé. علاه؟ Parce que انا الشاريه هذا من المعسكر، لوز بر هذا ما تصيبيش، هذا تصيبي غير عند بزازه. هذا جايبته انا من المعسكر، عندي واحد عنده الشجرة تاع اللوز بر يجيبه لي. مادام واش ديروا به؟ جبتوه مطحون، هذا تسلقيه في المحامي griller في ال four، تحمصيه في ال four يولي rose وتطحنيه، voilà، وتطحنيه. شوفي اش تتحصلي على هذا اللوز. شوفي، بصح هذا اللوز راه مر، راه vraiment مر. انت ديري غير هكا، شوفي شحال ديري. مغرف صغيره. هذا خير، افضل من هذوك les arômes اللي ينباعوا في القراع. هذوك اللي ينباعوا في القراع، لوز مر في القراع، c'est des produits chimiques. حنا ماذا بينا نحافظوا على صحتنا بناتي. حوسي tout ce qui est naturel. لوز مر حنا نديرو غير شويه، هذا شوية باش ما يجيناش العقده. شوف طيتك عفسه، هادو اسرار من اسرار الحلويات، وانا راني معروفة نعطيكم كل شيء، حتى حاجة ما نخبيها عليكم بنات. قالوا لي البنات هنايا: مدام علا كي ندو حبتنا وناكلوها بنينه بزاف، اللوز تاعها واقف. قلت لهم هاش ندير، حتى حاجة ما نخبيها عليك. الشيرات اللي داو عليك اللوز البارح راهم يكونوا. شوفوا بناتي، هذا تشري نص رطل 250 غرام، راني نبيعها غير 20 ماهوش غالي، راني نبيعها ب 20. هذا ديري هكا شوية وتحطيه في فريجيدير. راني نقول لك ونعاود، ديري غير هكا. معنى كي تدي شوية بقى يقدر لك عام ولا مش حيقدر لك، tout dépend les commandes تاعك. بصح لا كانت commande كبيرة كيلو لوز ودي له في تشارك بزاف، تعاود تولي هكا كمية ماشي شويه، ها ال quantité كبيره. est-ce que هذا ça mérite تخلطوا مع اللوز بناتي؟ ريحته ما شاء الله. تعرفوا يا اللي راكم تتبعوا معايا في ال live، كنت تشوفي المصيبحات كي جاونا به. روعه. وما اربح. انا ما حطيت نشكر. partage. اللي داقوا المصيبحه تاوعي يكومونتو لي في ال live le goût تاعها كيفاش جا، parce que علاه اللوز بر سيفهمنا. انتم غادي تدوا شوية لوز هذا المر، ما غاديش تسيبوه، ما غاديش تسيبوه. انا راهي عندي هنايا un sac نعطيك باش نعاونك، خاص تبغي تخرجي بنتي الكاطو تاعك كيما تاعي، le goût relevé تاع حاجة نخبيها عليكم. ça y est c'est bon، فهمنا هذا. فاطمة وخري، دوك شنو نروحو نديرو البنات؟ هاي دوك شو نجيبو essuie-tout، جيبي essuie-tout فاطمة بالاضاءه، جيبي essuie-tout، نجيبو essuie-tout. نروحو دوك نخدمو بناتي الشراك. نقول لك تخدمي الشراك، راكم كتبوا معايا. هيا جيبوا لي تشوفي العجينة وجيبي لي. نعاودو نسالكم شحال درنا في العقدة وشحال درنا في العجينه؟ اي est-ce que ساكم واش باش نبداو نخدموا؟ هيا انتو حبه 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 كاع منا كاع تخدموا معايا ياك؟ هيا كاع يدي يخدموا معايا. شكون الاولى تخدم؟ c'est le chef، ومن بعد نتوما موراي تخدموا. ايوا le essuie-tout toujours، نقو le plan de travail، toujours l'hygiène. نخدموا وعندنا شوية فرينه وعندنا هذا، ما عندكش هذا ديري هذا ولا دبري راسك، المهم باش نحلو. تعطوني s'il vous plaît un bout. وعندنا le cerceau هذا، هادو راهم ينباعوا. هذا عندنا 100 ياك؟ هذا كبير، هذا 100 سنتيمتر ياك؟ هادو les cerceaux ينباعوا les séries، تشري كاع la série parce que تسحقيها pendant 6 mois. شوفي ال cerceau كيفاش داير، تبعي معايا. مادام ال live يطلع، مادام الوصفة تاع مصيبحه تجي gratuite. شوفوا الشيرات، ها واضح، ها تبعيتو معايا. نرشو ونروحو نحلو. شوفوا ها نحلو. كي تبدا تطلع معايا هكا، شو طلع دروك معايا، انا نعاود نقلبها كيما هكا، نقلب العجينة باش ما تعاودش تطلع معايا. شوفوا شحال نحلوها على حساب le cerceau. هادي c'est la pâte magique، هادي تذوب في الفم. هادي la pâte هي اصلا باينه. شوفي على حساب le cerceau، شوفوا ها قطعت على حساب le cerceau. هذا le plus نقلعه. هذه العجينة ما خصهاش نعجن. نروح ندير هذا العقدة وتحس بها لوز. درنا 2 كيلات تاع لوز في كيلة تاع noix de coco، كيلة moins un doigt سكر عادي، ودرنا remixer وزدنا رشه تاع قرفه، la vanille ومازهر. ونديروها هاك. شوفي ها دوقيها، تحس بها لوز. بصح بناتي كي دير la commande، علمي مولات ال commande بلي درنا noix de coco، parce que كوما نعلموهاش سما هنا نخدمو الحرام. بناتي تعلميها بلي مادام تاع مولات ال commande بلي درنا فيها noix de coco باش الخدمة ربي بارك لنا فيها. شوفي كي راني نبلع، شوفي ونعاود نحربش. تشوفوا ولا لا؟ شوف ونعاود نحربش. شو هاد la pâte جاية شوية تغبن parce que magique. شوفي شاني زيف. نعاود تاني نحبش، ها نعاود تاني نحبش ونعاود تاني هكا. شوفوا انا ما نديش سيليكون، نخدم التقاليد تاع بكري. شوف ما تنساش هنا في les extrémités، حاشي هنا extrémité رانا ديال pointue. شوفي ونعاود تاني نواسيها هكا. شوفوا بصح حنا خاصها تكون pointue. راكي تتبعي معايا بنات ال live تاني راهي تتبع معايا. شوفوا ها ونعاود ندور. ها شوفي غير سايسيها سايسيها. ها هنا نديرها pointue، ها ونعاود نسقم. شوفي ها ونعاود نسقم، ندورها باش تشوفيها لي. ها ونعاود نسقم ونعاود نسقم. وشوفي كي نردها تشارك. كاين بزاف يقول السيليكون، نخدموا بالسيليكون، لكن تبعي معايا الوالدين بكري كانوا يخدموا غير بيدهم. قال بغيتي ديري تشارك في السيليكون دبري راسك. بصح نفهموا على le silicone. السيليكون دائما كي نشروه، نعطي هذه المعلومة استقاليه، ديريه في le four وحرقيه pendant 20 minutes، 20 دقيقه. ومن بعد خليه يبرد وغسليه. هذه بالنسبة للسيليكون كي يكون جديد، روحي ديريه في ال four، في الكوشة، حرقيه، خليه يطيب. احنا نقولوا بالمعنى كي شغل ينحرق 20 minutes، يطيب 20 minutes، ومن بعد كي يبرد غسليه وخدمي به. علاه يا madame؟ Parce que la matière silicone راهي تجيب، عافانا الله، من ال cancer. حرزوا ويما تشي، هذه درتها صداقه، ويما تشي السيليكون بالك طيبيه فيه direct، parce que العجينة كي تدخل في la matière silicone تخافي لا يجي فيها هذاك الحاجة وكي تاكليها. Faut faire attention ياك، faut faire attention بنات. Toujours le silicone واش نديرو له؟ نحرقوه pendant واحد 20 minutes ولا خليته نص ساعه، غادي يولي لك يتبخر، ما تدهشيش، وخرجي ب le four وخليه يبرد، غسليه وخدمي فيه. خاطر بزاف اللي راهم يطيبوا في le silicone وما شدوا هاد la méthode. على داك هذاك المرض كاين شحال من الصوالح راهي déclenché منو هاد السيليكون. ما شفتوش كي يقودوا السيليكون الموت كثر شوية كثر، parce que بهاد الصوالح بلاتي. قالت لك مدام اميره، احنا خدمنا معاك البارح ورانا نعاودوا في ال live. قالت لك ربي يحفظك ويجعلها صدقه جارية في ميزان حسناتك. ان شاء الله يا ربي، يعطيها الصحه. اي خلي كيفي كيما هكا، ها ماش حاجة كاع صعيبه. شوفي la pâte هاي، وهادو toujours pointu، شوفي باش يجيك bien fini. روح نديرها في السني، oui، روح نديرها في السني. اذا ربحتوني، est-ce que عندكم cahier راكم تكتبوا كاع شيء بالمدام؟ جات وحده من الادارة قالت لكم بلي est-ce que عندكم كاع كراريس، est-ce que كنتو تكتبوا الشرح؟ لازم parce que الكراس هو عليه الشيء ياك. هيا بداو الصنعوا بلاتي. شوفي فاطمه، شوفي وقفي مع مراتك. بنتي كبرتيها بزاف الدوره. دوك نجي. واه كبرتيها بزاف، قلت لك على حساب le cerceau، ما تكبريش بزاف العجينه، على حساب le cerceau، على حساب le cerceau. واه قولي لي، شوفي هاكي بنتي. هي بداو يصنعوا غير بالسياسة البنات، كل وحده وتصنع حبتها، كل وحده وجيت توريها لي هنايا باش شوفنا les défauts تاعها. Ça y est، علامة علامه. شوفي هنايا واش نديرو، هكا pointu. شوفي كي ديرها، ها ها وليدي هذاك علامه، ما شاء الله. ها وليدي التلميذة صنعت. شوفي نزيد سقمها غير شويه، شوفي سقمها، ما هي شابه راهي. ها وادي هنا متربصه صنعت، يعطيك الصحة بنتي. نديروها هنا في ايوا بنتي شوفي، شو قلتيها وقيلا؟ لا انا قلتيها. شوفي روحي شوفي، هيا بدات الصبح، هيا بدات الصبح، سقبيها. ايوا شا قلنا القنات pointu. ها كان جاتك صعيبة صعيبه، شو واش دير؟ خاطر كاين الناس تجيهم صعيبه. شو تاع المازهر، شو تاع المازهر، قولي لها الطريقة. ها شوفي راهي هكا، راهي هكا، شوفي هكا، حين الحوسة تجي هكا. لا. دوك نوريك العفسة، عطية تشوفي، يعطيك الصحة. شو تاع المازهر دوك نوريك. درتها شابه هاكي يعني. خير وشو تاع المازهر. شوف هذيك الشيلات اللي ما يعرفش خاطر هي تحري هاك باش تجيها هكا. هيا دوري على ال bouchon يا هضره، شفتوا العفسة كي ساهله؟ ال bouchon دارها لي هكا، لا باغي يخدم بال bouchon يخدم علامة. هيا وعي زيدي سقميها من ال bouchon، روحي سقميها من ال bouchon، عطاتو ال bouchon تسقم. شي كي خرجت هكا، خرجت هكا. ال bouchon تاع المهزه يعاوني ça y est. ايوا علامة. مدام رانيش. شو قلتي لي؟ والله مانيش. شفتي كيف فرحانة؟ قالت لي فاطمة بنتي مدام والله يعطيك الصحة جاتني هكا، خاطر الساعة جاتها هكا. شوف بنات جاتها كيما هكا هكا هكا. حنا خاصنا تخرج هكا. انا je suis professionnelle، بصح انت كي مبتدئة هذا يعاونك. ها هكا شوفي. ها هذيك راهي هاك. شوفوا اي دير نحو هذا وديري هنا بلاطو. هيا صنعوا كاع ال bouchon يعاونكم، ال bouchon المبتدئات، ال bouchon يعاون ال bouchon. فاطمة ولا فاطمة؟ صح، راكي تعاوني فيهم، المساعدين تعاون فيهم. ماذا بك، ماذا بك. قلت لكم الشيرة طلعوا ال live راه signal بزاف. طلعوا ال live باش نعطيهم الوصفة تاع مسيبحات مجاني. قلت لك ربي يعاونك. كو blanche حمالي. شوفوا اليوم باغيين الوصفة تاع المسيبحات gratuite، يطلعونا ال live. وحده قالت لك واه ماذا بينا. بصح طلعوا ال live، طلعوا نعطيكم تاع مسيبحات الطريقة المستغانميه، نعطيها لك مجاني gratuite. وحده اميره قالت لك حنا خدمناها معاك البارح ورانا نعاودوا في ال live، وربي يحفظك ويجعلها مسيبحات صدقة خدموها جارية معايا. ميزان حسناتك. ايه تاع ال niveau 1. البارح. le niveau 1. هيا خدموا البنات. فاطمة تجوا نشربوا بقوت اللوز. هيا روحي شربوا بقوت اللوز. دوك نروحو نديرو مقوت اللوز. شوية حمرتوه البنات، ياك مقوت اللوز يطيب، واه شوية حمرتوه. لا عسيه هنا شوية الهوا عليه الفوق، ياك هو يطيب مقوت اللوز cuisson à blanc عقلو معناه ما يفوتش 8 دقائق. علامة، يعطيك الصحة بنتي. اوعي وريهم، اوعي وريهم غير يدك، اوعي وريهم غير يدك. جيبي يدك في ال live وري حبه كي صنعتيها، وري غير يدك. ايوا شوفي كي صنعت حبه متربصه، يعطيك الصحة بنتي. هيا حمي وروحي تشوفي شربوا حل. قلت لك وحده اميره ميرزا قالت لك راني موجده cahier و stylo ونقارع. هيا ما كانش مشكلة كاع، حنا عندنا شوية مقتلوس شوية فاتله في الطياب، ياك شيلات يطيب cuisson à blanc يبيض غير يبيض، يشم الهواء تاع الكوشة ما يفوتش 8 دقائق. حنا شوية راح مرنا، حنا on va essayer دوك شنو نديرو، نروحو نشربو دوك ال sirop، ياك كيسموه واحد جيبيه هنايا sirop léger هذا سموه. ها نبلونجيهم في ال sirop، ها نبلونجيهم في ال sirop دوك باش نطلعوه بال sirop، خلو كاع يشرب. وقتاش نقلعوه؟ شوفي كاين وقتاش نقلعوه من ال sirop، خليه يشرب حتى يطرى. ça y est حتى يطرى. شوفي فاطمة. نجيب الحبة ونحطها. وحدي عالم. ابغيك تشوفي وري غير يدك هكا، وري يدك. شوفي كي شوفي وري المتربص وسيتش. هيا عطيها. حبتك هنا عندي. عالم متربصه كاع يخدموا. شفتيني وري هكا حبه، خليهم يحكموا. قالت لي هذه حبه يسمينه، تبغى كي تشوفوها في ال live. قولوا لنا في ال commentaire. في ال commentaire est-ce que سمينه؟ تقول لي شابه. انا pour moi راهي شابه. اجي تشوفي كي تسكر، اجي تشوفي كي تسكر. هاي علامة. ها هو دا المقوط اللوز تاعنا درناه يشرب، تعرفي كي راه يشرب المقوط اللوز دافي وال sirop حامي. هذه هي العفسة باش الكاطو بالخف يشرب منها. مقوط اللوز دافي وال sirop حامي حامي حامي، ماشي حامي حامي بصراحة، حامي راه مليح. وحده حموده قالت لك ربي يجازيك. الله يسلمك، الله يسلمك. الله يسلمك. راهم هاي واه. وحده قالت لك recette de مسبحات s'il te plaît. صح، قولنا نديرو لك. قالت لك نديروها لك. نديروها لك الشهر اللي قلنا ال live يطلع لنا ال live، طلعوا ال live باش نديروا المسيبحات gratuites. شوفي عندنا قال مدام علي دخلت يدك، انا شبه لا طري، انا شبه لا طري، خليه يشرب لنا غاية الغاية. دوك شنو نديرو فاطمة؟ جيبي tout sur glace. حنا دوك عندنا اليوم ال cours تاعنا في التسكار علامة بك. دوك الدرس تاعنا في التسكار شارك مسكر، كاين يقول شارك مغبر، كاين يقول شارك مسكر. جيبي لي قصعه، جيبي sur glace، جيبي الصفاي وعلي شوف فاطمة ولا فاطمة تبغي ورينا شوفي عشان تولدي هنا راس شربنا. لازم يشرب على خاطر. ونروحو نديرو القصعه ونروحو نديرها sur glace. هذا sur glace جيبي لي غير صفايه نمشي لابالي sur glace، ياك شتي خاصني une cuillère، زيدي غير المغارب، جيبي تو الصفايه، جيبي صافي. دوك القرعي ديري هنا. شوفي شا درت، يسبيتوه نحط هذا هنايا كاع، نحطه هنايا. راه شتي كي طرا راسي، قالت لك طرا علامة راسي لي ما طري. الخير ماشي. شوفي شحال دير. كي ولا علامة ترى ما شاء الله. طرا علامة، قالت لك طرا علامة. وراه في واحد الريحة. قالت لك واحد الريحة تاع اللوز. الله الله. لسان. ها العاصمي، ما قلت اللوز العاصمي، خليه يطرى لك مليح في ال sirop، ومن بعد ديرها في ال sucre glace، نغمة كاع في ال sucre glace، ما خاصهاش كاع يبان، ونخلو الساعة يشرب في ال sucre glace. كده خليها صغير كبير تضيع. شوفي راهم باغيين وصفات تاع المصيبحات، قلت لهم طلعوا لها ال live، طلعوا ال live باش نعطيك المصيبحات، طلعوا لنا ال live وداني sucre glace. هيا شوفوا، ها خليها هنا عندك. شوفي راها طري، راها ما تأمنيش ريحة اللوز. الله الله، شولا غير شوية حمر، هو ما يحمرش، cuisson à blanc بالك تحمري من خط اللوز. هنا المتربصين راهم يتعلموا، معليش راهم يتعلموا. ها يا ست في كاع شا نزيدو دوك فوقه، نعاودو نخلطو كاع sucre glace. سيكملو هنا ولا مازال؟ نخلوه وين هذا ما يفوش 8 دقائق بقوة اللوز، خلوه ساعة باش عادك نروحو نسكرو. شوفي معايا، تبي معايا هذا الدرس تاع التسكر ماهوش ساهل بناتي. شوفوا ها، ودائما سيحي ها، هيا ها هذا اللي يبقى شندير ها. هيا روحي شوفي عمرهولي، ديري هكا، شوفي و toujours هكا. شوفي هيا ديري فاطمة بنتي، عمرهولي كاع ما خاصهاش كاع يبان هكا، ديري فوق. ça y est درتو تما، ça y est c'est bon، كملتو كاع تشارك ولا لا؟ صاي بغات تحب شحال. صاي هيا صاي، والله نخدمو ما شاء الله. فاطمه، شوفي راهم خدموا واحد التشارك. la pâte كي جاتكم؟ la pâte بناتي كي جاتكم؟ العجينة السحريه، والله يا العجينة السحريه تذوب تذوب. هذا التشارك غادي يجي يذوب في الفم، تشارك يجي يذوب في الفم. شوفي لا كي تبعينا في ال live، هادو متربصين هما اللي يخدموا. كاع les bords دير لك سكر. هيا عمر، هيا صاي كاع سكروا تماك. هيا. ايه les bords منا ارجعي. بديت مش هذيك بنا مكتوب بابا كي راحي في les bords كمل بصح ما نديرو شغل. ديري ديك ديري. هذيك خليها، هذيك دوز راحت. شعرها مش عارفه مانيش طيب نزيدو زيدوا 13 14 زيدوا 3. شتي ونخلوهم هكاك باش نعرفوهم هما الحبات ياك، غطيهم لي كاع. ça y est c'est bon، نديرو يد بتشارك بنات. حبات. هيا صاي، هيا ديرو ديرو، خفوا شوية باش نكملوا. ايوا امان. هذه تعمل OK. شحال هذا نحسو على الاخر، شحال؟ يقعد هذا يقعد ساعة ساعتين، بصح حنا نخلوه زعما ما عندناش وقت نخلوه. لا طياب تاع هذا يقعد 8 دقائق نقص. كيما نعسه. هاي سامي مين عسله، خلي ساعة. لا. هنايا. شيرات تقبوا شوية التشارك. عطيها الليغون. صايها هنا متربصه راهي قاعدة دير في glace. شوفي شنو نديرو، واش راك دير كدير. الشيرات رانا نتقبوا في التشارك. ça y est c'est bon. مازال شوية. صايي مع خوتي نديروها في plat ضيق صايي البنات، يعطيك الصحة فاطمة، ما شاء الله. دوك كي كملنا واش نديرو؟ نروحو dans un sachet، نديرو un sachet ونبلعو عليه. فاطمة قاعد تبلع، قاعد تبلع. فاطمة جيبي لي ال sachet باسي. هذا نقطعه. هذا شوية. لا لا. هكا بلعوها. اي ديريها de côté. ça y est donc قبلنا normalement على ساعة نعاودو نولونا ونسكرو. ça y est بصح هادي احساس بلي انا عندي cours دوك شوية ونولي. انت في الدار شنو ديري؟ على ساعة عاودي ولي لها وبدا سكري. ça y est يطيب. هادي c'est une pâte نقدر يولي rose و c'est une pâte عجينه سحريه. هادي عجينه الساعة ما قلت له شدنا ينشف ينشف، بصح هادي خاصنا العجينة طيب اللي تولي rose شوية، rose تولي من تحت تولي غايشه. اي ديو في الفوق على درجه شحال؟ 180، بصح ماشي 8 دقائق، لا يفوت واحد 20 minutes ولا لا تفوت تكون شاي حامية. ايا ال four حامي، شنو نديرو درك؟ يوليو كيسرعوا هذوك المخوط. يا روحي دوك حنا شنو نقولوا صحاب ال live؟ لا بغا يجي يتعلم تعيا كي تتبعي معايا في ال live، ماشي كي تجي تخلطي معايا، خاطر كي تجي تخلطي معايا تعلمي غاية الغاية. وحنا ماش عندنا غير حلويات تقليدية، عندنا الحلويات الغربية وعندنا الكوزينة تاني، كوزينه مع الشيف سورايا تاني ما شاء الله عليها. سما تعيا تشوفي في ال live ماشي كي تجي شاركي معانا تخلطوا كاع. الحمد لله يا غير البارح وما بين السمانه اللي فاتت. شوفي فاطمة شادي احكي لي شحال من دخلتي هذيك 2 semaines واحد 15 jours. والله انا jamais درت بالشكله و jamais درت هذوك، jamais درت كاطو هكا، mais البارح درت. خرجي معاك ماما، شا قالت ماما؟ شا قالت؟ صح قولي لي الحسن عندكم، الحسن ديروا الحسن يا دار الحسن. تبيع ما شاء الله. انا قلت له الحسن وليتك ديري الحسن. داروا المازهر، داروا الحسن. درت المازهر مادام، والله ما جاني حتى المازهر والحسن خرج هو حسن. سي ما زيدتش الحسن. ما زيدتش، لا صايب واحد باش خدمت به كاطو تاع صح ورينا لكم كي ديروا الحسن، وهذاك الحسن تعسلي به المقروط، تعسلي به، ما زيدوش فيه كاع الحسن، خصنا غير واحد الحسن. زيدوا المازهر تاعي وحدك، الكرامة طوفيه يا داك كيفاش تكون طوفيه ما شاء الله تروحوا تشروها. لا. صاي وريتكم كي تصنعيها طوفيه، بالك تروحي تشري تصنعي وحدك، parce que علاه العيشة هي غالية بداتي، العيشة هي غالية. ça y est دوك شنو نديرو حنا؟ عندنا نوجدو بلا ما la décoration. شوفي هذا دوك نديرو حنايا pâte à sucre، ديريها marron بعد غير شابه marron. فاطمة كاينه marron. واز بين تبغي ديري rose، تبغي ديري violet. قال madame pâte à sucre، قال تشريها واجدة مصبوغه ولا تصبغيها كيما تحبي، تبغي تصبغيها، تبغيها شي واجدة واه كيما تبغي. donc les couleurs على حسب الذوق تاعك. حنا دوك شوفوا pâte à sucre واجدة، هيا ورينو تشوفوا هكا ولا غير هكا صحيح. دوك شنو ندير؟ واه. صور الشيلات هذا هذا راه كاين في واه راه كاين اللي يبيعوا الكاطو، عندهم اللي يبيعوا الكاطو. صوروا صوروا البنات صوروا. واه هذا الطابع راه كاين بنات، صوروا كاع صوروا. نروحوا نشرو la pâte à sucre بالحوانت، ماش غالية بزاف، وتصبغي على حسب ما تبغي تيا. لا كانت plat عروسه ديري rose، بصح هذا غادي فاش نزوقوه فوق المخروط اللوز. بصح هذوك نقول لك هي مخروط اللوز تقليدي، فوقه ما تجي aucune décoration. بكي الوالدة تاعي الله يرحمها كانت مخروط اللوز ما تزوقهش كاع، غير تسكره ودير كيسات وفينا بيضة شابه وكاع، وتعمر ال plat وديه الحجاج، ديه العراس. خاطر هذا المقروط، مقروط اللوز المسكر، يندار simple، ما يندارش فيه décoration. اليوم درت لكم une décoration، لا ربما plat عروسه، لا ربما plat عروسه ولا ça y est. دوك حنا شنو نديرو؟ نريد نخدم من بعيد شوي شوي معايا، عيد. قطبوا حبه. شوي شوي معايا. هايوا انا خلي المتربصين هما يديروا باش تعلموا. المتربصه هنا اللي يدخل عندي يدير. شوف. عطيني هذاك، تمشوها هكا بيديكم، تتمشى normal. وهذا اللي بغات ديرو واللي بغات لا، حنا ندكو به باه يخرج نيشان. شوفي حنا بغيناها marron، تبغي ديري rose، تبغي ديري راسك. لا كان plat عروسه ديري rose. هذه عطيها معاك مالك حي باش جيبوا طبسي بيض لا ولا حاجة coupe-pâte s'il vous plaît، coupe-pâte. parce que ها هذه غادي نديرو في الابيض باه يبان لكم، حنا après نديرو في الطبسي. ديري لها la couleur. ايوا كيما هذه واه ديروا لها la couleur في الدار. كيما تحبوا. كيما تبغوا. كيما تبغوا. حنا درنا marron، خطره درنا rose، كلشي انا درنا. كل groupe كيفاه، كل groupe كيفاه. اللي معاكم اختار لينا marron. شوفي marron تاني تجي شابه. هايلة. وهذا nacré doré، شوف هي دي nacré doré. بال nacré doré لونو الحواشي، الكادغ نديرو كادغ. كادغ. عندنا حنا الفينا marron مع هذا ال décor marron. شوفي ها ايوا غير les bordures، كوني fine، كوني في يدك fine، غير les bordures، ونحطوها فوق المقروط اللوز. ça y est، ونحطوها فوق المقروط اللوز. هذا كبير. هذا nacré doré ينباع الحوال، قول لها واه، قول لها يعطيك nacré doré. ça y est، هذا nacré doré. ياك واجد. واه كاين ينباع في الحوال. بنتي غاية زيدي فيها. لا شوفي تبقى دوك انت عندك الذوق. ça y est. على حسب نتوما الفينة تاعكم. هاي ديروا. هاي حنا نلصقوها بالجلوكوز فوق الكاطو تاع المقروط تاعنا مع الفينة تاعها. نعم. صح. ايوا جبدي تشوفي. خرجت لك ما شاء الله. عطيني فاطمة نسيي. هي هاكم شي ديروا حباتكم، كل وحده دير حبتها، صغروا باش ما تجيش غليظ. صاي دوك نعيطوا هنا متربصه راح دروك التسكار تاع المقروط. دروك غادي نديرو التسكار، هي الشي ديروا من الغادي حباتكم. هي دوك جيب على المتربصه. وروح داك عطيني داك اللون، عطيني. هي دي فاطمة. هي دوك شنو نديرو؟ نجبدو قصعه تاع مقروط اللوز. ما نكبروش في العجينة. حنا نعرفوا بلي مقروط اللوز اللي خلاه في القصعه شحال يقعد بلاتي، هو مغطي في البلاستيك باش ما يكسحناش السكر. بصح انا عندي درس ما نتيش نلقاها الساعة parce que الوقت حنا قضية الوقت هي عندنا. ديروها تشوفي مقروط اللوز وريها. حسن جدا. هي ديروها في ال plat. حنا دوك كثيري الصبح. جاويني قلع. في كحل وجدتي لا جيبي l'assiette بلاتي كحلة هذيك. حطوا هذيك تما، كاين زوج تما، كاين زوج. قري ايوا جيبي نمسحو نمسحو. دوك هي كي تسكت تحط الملح، زيدي صبري. هاي حطي شيري دروك غادي تعلموا التذكار وتشوفوا المقروط اللوز ولا شحال. حنا الاولى، المعلومة الاولى اللي نعطيها لكم اللي قلنا شي اللي قلنا فاطمة نقول لكم. اللي نديروا les gants. علاه؟ باه باش يجينا lisse. lisse. العفسة تاع التسكار تاع المقروط اللوز لازمنا un gant باش يجينا lisse، هي الواحد. باه ما يبانوش les traces تاع اليدين فيه. voilà، باش يجينا lisse لازمنا هذا ضروري. راه ينباع هذا، ماهوش غالي ماهوش غالي. هيا بدي ايوا هذا سوق glace. glace هذا. هيا روحي شيخ تغسل بعد بسطة هيك. شوفي كيدير، شوفي التسكر كيجي داير. شيري ديروا les gants في وحده وخلوا وحده باش تساعد. وتحطوا ديروا في يديكم وتحطوا هذه كيما هكا. شوفي. وديروا فوقو. شوفيها. وتبقاو هايوا. راحة اليد. سما تعبزي عليه دوك. ماشي بهذا. شوفي شوفيها، شوفتي كاع دوري عليه. هذا التسكر مش ساهل، كاين بزاف مش سكر، كاين بزاف مش سكر. وحنا غادي كي نسكروا فاطمة نخلوه يبات ليلة، وغدوه نزيدو la deuxième couche. كنتو في الكراس اللي la couche الاولى تنشف، كي نديرو دوك couche نحطو فيه plat ونخلوه يبات، والغدوه نسيحو السكر ونزيدو deuxième couche كيما يدير، deuxième couche كيما يدير اللي قال لي على خاطرتيني ندير علاه مدام باش يجيك مبيض ناصح. نعاود ما كاينش كاع مشكل يا بنتي. كي غادي دوك السكر تحطه هنا واه شوف نحطه دوك في الطبس ونخلوه ينشف. كي ينشف ليلة كاملة، غدوه هذاك السكر تاع القصعه عاودي سيحيه في الغربال، ومن بعد واش نديرو؟ نعاودو نفس الطريقة اللي يدير فيها، سما يتسكر على خطرتين باش يجيك بيض ناصح. هذا هو التسكر، عمره ما يتسكر على خطره، على خطرتين. هذه هي العفسة تاع التسكر تاع مقوط اللوز. الاولى نسكروه la couche الاولى وخلوها تنشف، هو غادي كاع ما يخش الشباب. علاه؟ خاطر يولي يشرب ويشرب ويشرب. وغدوه السكر هذيك اللي درناها الاول كاع شربه، نعاودو deuxième couche، نعاودو خطره الزاوجه. شيرات. كتبوا في كل راس. ما تنساوش تحت. شوفي. تحت ثاني مسحوا، ماشي ديروا من فوق وتخلوا تحت، صاي. واه صاي. شوف. ها هي اللي شوفي حطينا فايدة. درناها. شوفوا الترابيزة هذيك يسير جا الشعب يطير معايا هنايا. هذه التلميذة شوفي تعلمتي يا فاطمة، تعلمتي. تعلمت. ها شوفي شوفي كي خرج. هذه ال couche الاولى. هذه ال couche الاولى عادة، وما ادراك couche الزاوجه كي يخرج بيض ناصح. وكان بكري قلت لك بكري ناس بكري ما يديروا aucune décoration من الفوق كيما هكا، كيساتو فينا يعمروا plat ويدو الحجاج، يدو العراس ويدو. هذا هو التقليدي نقطة اللوز العاصمي. اي شكون باغي يسيي؟ ايا روحوا سيو، ديروا ال gants سيو. كل وحده تسيي واحد، كاين زوج. ايا روحي جيبوا. هاكي. شوفي كي يجي. هذه غير couche الاولى، هذه غير couche الاولى برك، مازال couche زوج. هيا روحوا تعلموا البلاد، روحوا تعلموا تسكروا. لقب وحده وحده جيت تسكر، ياك تعلمت تعلمت. يا لا ناشفين، خلينا ناشفين. واه خليه يدير ناشفين. ناشفة انا اللي كانت اللي خدمت به، لا normal برا راه ناشف. هيا من حمال. واه بالك غير من حماه، parce que برا راه ناشف غير بزاف. شوف شوف شديد. اميرتي تاع البارح قالت لي فاطمة اكدي لهم على التشاراك يطيبوه مليح، حتى البارح خليناه. قالت لك باللي طيبوه مليح تشاراك. طيبوه مليح باش يترمد لكم، راه قاعد طالع بزاف. راه عندنا البارح راه ما عرفتش. شارك يطيب مليح ماشي كيما مخوت اللوز، هذو اللي قالوا البارح. شارك يطيب مليح. قالت لك وحده هذا حموده قال لك نصائح في ميزان حسناتكم. هذا الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، امين اللهم امين. ديري ديري فاطمة ديري. هي خدمي وحده. هي خدمي خدمي متربصه خدمي. هي شوفي كي تم، شوفي السكر تاعك. قلبي هذه. وري. هذه ديري بها. هاك اليدين. على المشيرات. جهة اللي راهي خاوية sans poudrer فوق السكر، sans poudrer. ودوك هاك كاش فيها التعليم هذا التسكر. زيدوا بناتي، زيدوا بناتي في pâte à sucre. زيدوا. شحال من حبه؟ شحال عندكم نتوما؟ شحال نتوما؟ شحال؟ 15. قلنا 15 حبه غير بالسياسة بناتي. واحدة فيكم تخليني نسيب راني. لا بغا يتعلم يتعلم. فاطمة هذاك اللي ندير معاه شوية زيت. ايوا شوف. رجعتي. هي حطيها في الطبسي، هي عطيها لواحد اخرى. هاي حسن جدا، يعطيك الصحة بنتي. اول مرة تسكري، اول مرة، اول مرة ليك. قولي قولي اول مرة. اول مرة نسكر. بنتي هاي. درك اليوم كاع وما مش سكري. والله يا شوفي ياك بنتك صغارات، شنو يا صحاب الله، البنات صغارات راهم. شوفي هذيك المازوز غير صغير. هند بنتي نوضي هند، هيا روحي يا عمري ديري لي حبه. راكي هايبه هند بنتي، راكي هايبه. لا روحي تشوفي لي حبه، روحي دبغي هند سيدي لي حبه. ديري لي bon، معليش ديري لي. شوفي كي دارت الحبة، يعطيك الصحة. ديريها هنايا. طيب غير البيت. يا روحي يا روحي يا روحي. ارواح. بغا يسيو، بغا يسيو. هي سيو سيو سيو، معليش سيو سيو البنات سيو. هي ساكت، كمل هذه ديري عليك. لا تكمل هذه. شكون راح يسيب؟ صايب هي كي تكمل ليكم تعطيكم ديروا باش انا باه نخدم. انا ما عنديش الصبر. قلبت خضرا. شوا ما ندورش السي كيما الساعة. انا شنو اللي فوق ايه؟ ساي فاطمة داروا كاع سيو. هيا البنات، هيا هيا قفزوا قفزوا البنات، هيا باش نكملوا الدرس تاعنا. هيا ساي كملتوا كاع سطعتوا هنايا وساي سمعي. شوفي واش صنعوا البنات، يعطيهم الصحة. باه ديروه فوق المقرض. باش دو فوق المقرض كاع ويخدموا، كاع واقفين يخدموا، كاع ال groupe واقف يخدم. حنا عندنا pratique 100% pratique، كاع ينوضوا يخدموا يصنعوا. هذه الصغيرة. صاير انت طاحت فيك صاير. ديري هاك. صايفة ها شوفي كي ديري، شوفي. هاك انا نوريك. نوريلك، شوفي ها normal normal، ما تخافيش منها هين بنتي، ما تخافيش منها. هاك بهادي، voilà هادي. ها. ديري فيها. بصح ما تطبسيش بزاف غير. بصح ما تطبسيش بزاف، راه طري، راه يدو في الفم، راه طري. خليك سياسك. وديري هكا ورشي شوية وبداي طبسي. سكر هذه تسكيره. مازال يطول عندك مدام. مازال بزاف. باي باي بسلامه، باي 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 بسلامه. تيديري. عمال ديك صحة. شوفي هيك الساجة، شوفي الساجة الهند. عمرك الساجة شو دافعة؟ هيا ديري. هي هايبة هايبة غير هايبة. ما تهيبيش هند بنتي، ما تهيبيش هاكا بنتي. هيا ديري هناك. ها شتك خايفة منها؟ خرجت يا شابة ماشي. غير هيبو، شكون بغا يدير؟ سيو. هيا سيو البنات سيو. صاي. وحدة بوحدة. sérieux. البنات يردوا راهم يبانوا. هذا في الكاطو درت التحضيرات، هذا ما كان. كل وحده واش دارت. لا الاخرى الطفيات هذه ماشي لا obligé للزوج. ديري خطره واحدة برك اللي بغيتيها باش يشوفوا خدمتك كي دايرة. عطيتهم. عطيتهم الاداره، والادارة يعطوكم les notes ويدوكم. شوفي شو درنا هذا ولا ايمان. جبتكم حقكم تاع pâtisserie. جاب لنا حقنا تاع هذا حقهم. حقهم هذا. c'est pas gratuit. gratuit من عندي. ايا ها. ساعتهم لا، حقكم انتم وحق المشاهدين تاعنا اللي يتابعوا فينا تاني، اللي بيجوا عندنا، مرحبا هذا بهم. السنة تاع ال pâtisserie جاو عند صحاب الكاطو. هيا بصحتكم. ها هو هذا غادي كاع نقسموهم ونعطوا كاع المتربصين صحاب الكاطو. هنا ال groupe تاع الكاطو شا pâtisserie جابونا من la pâtisserie، هادو يذوقوا كاع حبتهم gratuite. هيا ها كاع تقسموا وتاكلوا. والله ما شاء الله، شوفي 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 كم يخدموا هاي، شوفي ما شاء الله. نصفي نصفي. ليه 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 ليه؟ هي ردي حبتك. صاير اي تبدي حبتك. هي ردي حبي، ردي ديريها في اليد اللي فيها les gants، ديري في اليد اللي فيها. تسمى غلطت هذا، ورفدي ورمدي كيما هكا وبصح. نقرا لك شنو يقولوا. خلينا في الدار. الله يعطيكم الصحة شيف، نصائح في ميزان ماشي حسن. des fois البارح le groupe كانوا مقلقين. كان ما كانش عندهم الوقت. voilà، ما كاش كاين الوقت، ولات الوحدة وما خرجوش وبداو يديروا pression على ال groupe. انت عارفه اللي تعلمتي عندي تشارك في الدار طيبيه مليح. راني نعاود البنات باللي تشارك لازم c'est pâte عجينه سحريه. العجينة شنو قلها اللي قلها تولي rose طيب، طيبوه مليح في الدار. انت مهم راني علمتك وركزت معاك في الدرس وقلت لك كتبي لازم يطيب مليح. سما تقلقوا وخرجوا، كان خاصها شوية نصائح في عطية. ميزان الحسنات. صاي ما كاش مشكل. انت عارفه في الدار طيبوه مليح، صاي في الدار طيبوه مليح. ايوا وديروا حسابكم اللي طيبوه هما متربصين، يا هما تاع المتربصين وما يطيبوا انا كاع متعلمة. تبوها في الكراس بدي طيبوه مليح خاطر عجينه بطل كي يطيب rose rose pâte تبان pâte sablée. لا. لازم تكون rose. انا مهم الله يرحم عبد الله. فاطمة. واه مانيش. exactement شحال جا خرجتك ما شاء الله. قولي هكا. صاي. شوفي مدام هذه دايرة. وشتي كي يخدموا غاية، شوف هذه حسابك هنا مدرسه يتعلم، وهذيك تشارك مترابيزه هي طيباته. انت عارفين باللي اليوم يطيبوا طيبوا مليح تشارك. حنا كي يكونوا في المنزل وفي الدرس ماشي كيف كيف، ماشي كيف كيف، parce que الدرس عنده وقت 2 سوايع يكمل، بس عندي في المنزل طيبيه مليح. بالخف تعلمت. شي عندهم جي هذيك برت شوية. بالخف تعلموا. شوفي هذا اليوم ال groupe كي طيبوا هاي، هذا راه طايب. انت شوفي شوفي كي راه شباب. نزيد على هذا الشيء نحرك. هذا هو الطياب تاع التشارك. انت عليك انت في ال groupe هذيك اللي كانت طيب، عارفين بلي كانت تعلم لازم تحمري كيما هكا تشارك. هذا راه طايب. بين الدرس والمنزل ماشي كيف كيف، حنا رانا في درس ولازم هاد الحموريه. هنا الشيرات يتعلموا يعسلوا الكوشة ويطيبوا في الكوشة ويتعلموا. خاش هذه تاع البحري طيباتها متربصه يتعلم، ما طيباتوش مليح يتعلم، معليش ما نقولوا لها والو. هيا تمي تشوفي تعلمي وقت. واه خاش تاع هاي ويعطيك الصحة. الساج يا عمري، شوفوا شوفوا الساجه، شوفوا الساجه، شوفوا كم بلاد غير صعب يتعلموا. شوف قالت لك انا سكرتي ولا jamais؟ jamais. قالت لك jamais سكرت. شوفي كي سكروا انتم اصحاب ال live حكموا، انتم اصحاب ال live حكموا. قالت لك عمرها ما سكرت. ها هو ندي كاع وقت معاهم ما نتقلقش، parce que على بالك هنايا متربصين راهم يتعلموا، ما نقولهاش ندير خفيه يتعلم. لازم من تبغي تسكري اللي ديري les gants. ها يوم يجيك الليس علامة علامة دي تما. شوفوا صحاب ال live، هذا ال couche الاولى وما ادراك غدوه نزيدوها couche الزوجة كي يولي. خليها هي تحكم صحاب ال live، وحنا نعرفوا باللي رانا نقراو كاع les commentaires ياك فاطمة. ça y est ها نصائح في ميزان حسناتك. صح يعطيها الصحة. ça y est دوك حنايا هذا شنو نديرو؟ تبعتوا معايا مولات ال live. هذا نخلوه يبات، والغدوه ان شاء الله نزيدو deuxième couche كيما درنا، بصح هذا يتسيح يتغربل وتعاودي ديري بال gant كيما درنا يخرجك ما شاء الله. دوك انا اليوم بغيت باش نزوقه ياك، تجيبوا تشوفوا هذاك نزوقوه ما تحطوه هنا دوك نزوقوه. نمسحوا تشوفوا مسحوا، خلوه غادي يكملوه. نمسحوا بزاف منا البنات. فاطمة مسحي صحابتي، مسحي تشوفي نخدموا غاية. تجيبوا تشوف décoration، جيبوا كيساتو فينا le présentoir. شوفوا هيا نقشي بلاصتكم. هيا مسحوا روحوا شوفوا غادي بالسكر. راني رايحة نزوق. شوفي la décoration تزيين، تبعيتو معايا كيفاش نزينو. غادي تقولي لي مدام هنا sur glace كي غادي يلصق، تبعيتو معايا. عندنا le glucose، glucose الجليكوز. هيا حوالي جلوكوز. شوفي كاين نرفدوه بال cure-dent هذا parce que هو شتي. وعندنا هذا الديكور اللي خدمناه. ايوا تبعيتو معايا. بزاف يقول لك ما نجموش نلصقو فوق ال sur glace، اشكال شوية sur glace، بصح انا صايباتو العفسة تاعو نديرو جلوكوز. شوفي حنا عندنا هذا الماء يعاوننا باش ما يلصقش الجلوكوز في يدينا وما في. شوفي معايا. ايوا هذا الماء، هذا جلوكوز. نديرو الجلوكوز في الماء، راني دايرته في الماء ونرفدوه شوية و même temps ديروا صباعكم في الماء. خليتو هذه حبه تخوي هنايا في هاد البلاصة. شوفيها. الديكور يجي في الوسط. شوفي كي تلصقي الحبة فوق le sur glace parce que شوية صعيبة باش تلصقي. رديها لي هذه خليها عندك. على هذا باش توري لك غاية. هي شوي باش تشوفي غاية. ها نهودوا الجلوكوز بصبعنا اللي درناه في الماء، يهود يجري. شوف parce que درنا الماء عاونو حنا بالماء. هذاكم وسعي خاطرك مع الكاطو، وسعي خاطرك. نتوما ديروه رمضو زوج خطرات. ايوا ونديروه هكا ونلصقوها. ايوا جيبي تشوفي كيسات في الكيسات. شوفي واه ديري كيسات فينا. شوفي كي ولات تجبي تخلي غير هكا. شتي التقاليد ما كانوش يزوقوه بكري. تجبي تخلي غير هكا وتعملي plat وتدي الحجاج وكاع، ماشي بالسيف décoration parce que الناس بكري كانوا يديروا غير هكا. هنا جا plus classe، جا مزين. دوكا هي tendance تزيين prestige prestige. هما les caissettes حنا تاعنا كيما هكا تاع دونتيل. عطيني وحده marron فينا. نتوما غادي ترمضوا شي خطرات في الدار، حنا نرمضوا خطرات خاص يعاود يشرب يزيد يرمضوا الزاوجه. هاي الحب. ما شاء الله. اي الشيرات هاكم خدموا حباتكم، ديروا كاع في المطرقة بس. هي c'est bon، ديروا في الطابله الزاوجه. ها هو الماء، ها هو les cure-dents. راني حابة. راكو البنات. صالحه. طيبهم. وديرهم في ال plat ونديرهم في الكوشة. شيرات وحده تلصق، وحده ترفد الجلوكوز، وحده ديري لنا بالله. دوك حنا واش نقولوا لهم؟ يعطيكم الصحة اللي تبعتوا معنا ال live. نتلاقاو ان شاء الله في فرصة ثانية اخرى ان شاء الله، وتبعوا معنا ساعة على ساعة يجينا مفاجات هما هكا des cours gratuits. يعطيكم الصحة تبعتوا معنا ال live. هيا بسلامه. بسلامه، bye bye. على بالك.